وعند اللقاء يعود الأحبة. وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة. وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة. وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة. كم طال اشتياقي لرؤية الأحباب وحب التلاقي، في ظل الإخاء حمانا الإله من بعد افتراقي. كم طال اشتياقي لرؤية الأحباب وحب التلاقي، في ظل الإخاء حمانا الإله من بعد افتراقي. لتبقى رباطا تنير القلوب ونحيا دعاة تنير الدروب. لتبقى رباطا تنير القلوب ونحيا دعاة ننير الدروب.